هلا deuxième question exercice 13. ام milieu de اف ا هني عطوني بالدوني، عطوني الفيجور رسموها وكتبت انا اخذت منها هيدي الدوني تحطها هون قدامي. قالوا لي ام milieu de اف ا، هيدي الام ام milieu de اف ا معناتها ام ا ايجال ام اف حسب الدوني. ام ا et ام بي sont le tangente issu de m au cercle C. بدي انتبه، بس يكون في عندي ام ا et ام بي يعني دو تانجونت ليكو ام ا وام بي، هدول دو تانجونت اكستيريور. نحن عطيناكم شو من حسنات التانجونت اكستيريور، انه هدول الخطين بيكونوا ايجو، والخط النصاني يلي بيفصلهم لهدول الدو تانجونت بيكون فيني سميه بيسيكتريس وفيني سميه ميدياتريس. بدي انتبه، دونك يعني انا كمان فيني اخذ من الدوني من هالسطر بيعطيني انه ام او ام بي سون ايجو، دونك اي دو تانجونت اكستيريور اسو من نفس النقطه هني بيكونوا ايجو. هي بس دوني. طيب نحن على طول الحل 3/4 بيكون بالدوني للجيومتري، هيك بدي اعرف، مش انه كله بدي اجيبه من راسي، لا، اكتريته اكتر من نصه بيكون الحل بالدوني. هلا شوفوا الحل لهالسؤال هو كله بالدوني. طيب السؤال كان démontrer que ABF est un triangle rectangle. وين ال ABF؟ A B F، هذا هالتريونجل بدي برهنه rectangle en quel point en B؟ بين عندي أنا rectangle en B. طيب كيف بدي برهن rectangle؟ في عندي كذا طريقة لريكتانجل، في عندي تيوريم دو بيتاغور أو عفوا ريسيبروك دو بيتاغور، في عندي الميديان إيجال hypotenuse sur 2 إيجال à la moitié de l'hypotenuse، في عندي عفوا التريونجل انسكري dans un demi cercle. طيب شو معنات هدول؟ ريسيبروك دو بيتاغور بتعرفوا، انا اي متى فيني طبق ريسيبروك دو بيتاغور؟ اذا كان عندي ارقام، انا بحاجه لارقام. طيب بتطلع ما عندي ولا رقم، معناتها الريسيبروك دو بيتاغور ما فينا ناخده. اذا جيت لهون على التريونجل انسكري دون ان دومي سيركل، يعني التريونجل لازم يكون اخذ نصها للسيركل. طيب اطلعوا ليكوا هالتريونجل اخذ ربع السيركل، شقفي منه نصها، يعني لازم يكون مارق بالاو، يعني لازم خط من هالخطوط تبعوت التريونجل مارقه بالسنتر. طيب فيجي خط مارق بالسنتر اخذ شي نصه لهون نصه، لا، معناتها ما فيني اقول بسرعه انه انسكري دون ان دومي سيركل. فضل عندي هي ميديان، يعني الخط اللي بالنص ايجال الهيبوتنوس سور 2، يعني اطول خط على 2. مين الميديان؟ هيدا الميديان ام بي، ما هذا تريونجل ريكتانجل، ميديان يعني الخط النصاني طالع من النقطة الأساسية، يعني معناتها ام بي هي الميديان. لازم برهنة ايجال هيبوتنوس سور 2. طيب مين الهيبوتنوس، مين أطول خط؟ هي AF، لكن أنا لازم برهن إنه MB égale AF sur 2. donc il faut démontrer que MB égale AF sur 2. حأرجع عيدها كيف عرفتها؟ أطول خط هو AF، معناتها هي الهيبوتنوز. ميديان نحن بنعرف ميديان يعني الميليو، ميليو مين الميليو قولوا لي؟ البوان ام، معناتها ام بي او بي ام هي الميديان، لازم برهنها ايجال اف سور 2. دونك طيب كيف بدي برهن ام بي ايجال اف سور 2؟ شو معناتها هالحكي؟ يعني معناتها انه الام بي هي قد نص الاف، يعني معناتها انه الام بي يعني هي قد الام وهي قد الام اف. حارجع عيد، ام بي بدي برهنها قد نصها للاف، يعني الام بي هي بتساوي شقفه من هدول من الاف، شقفي منه. طيب شقفي منه يعني ام، شقفي التاني معناتها ام اف، معناتها ام بي لازم برهنها ايجال ام ا وايجال ام اف. اذا برهنت هيك معناتها بيكون انا يعني برهنت لهم انه الميديان هو ايجال هيبوتنوس سود. طيب اذا بدي ارجع انا على الدوني، قولوا لي ام ميليو دو اف ا. شو معنات ام ميليو دو اف ا؟ يعني معناتها ام ا ايجال ام اف. فانا هون بلشت الحل. شو قلت لهم؟ ام ميليو دو اف ا بار هيبوتيز او بار دوني، يعني معناتها انا معي ام اف ايجال ام ا. فاذا برهنت انا هلا هالشقفه قد هالشقفه، اصلا ما برهنتها، هني عطوني اياه، قلت لهم انا بسرعه بار هيبوتيز، يعني انتم اعطيتوني إياه، ما في داعي لكن ليش، ما في داعي اقول كار، خلص لانه هني عطونا اياه. دونك صار عندي هي قد هي، هدول الاثنين برهناهم قد بعض. بفضل اسا علي برهن هي معهم، اذا برهنت هي معهم بيكون كتير منيح. طيب رجعت شو قلت؟ ام ا ايجال ام بي، قلت ام ا ايجال ام بي، منين جبتها هي؟ بسرعه لحظه، ام ا ايجال ام بي سون لو تانجونت اسيو دو بوان ام. شوفوا لي هدول من تانجونت اكستيريور على السيرك،
اي اثنين طونجونت اكستيريور على سيركل هني بسرعه خلص ايجو من عدم ما برهنهم. اذا قالوا لي ليش بس بقول لانهم سي سون دو طونجونت اكستيريور، هني اثنين طونجونت اكستيريور يعني خلص بيساووا بعضهم. فقلت وعندي الام ا ايجال ام بي كار دو طونجونت اكستيريور اسي دو بوان ام. خلصت برهنتها. هي من وين جبتها؟ جبتها من الدوني. وهي من وين جبتها؟ كمان جبتها من الدوني. انا برهنت لهم بقى الميديان. كيف برهنته؟ قلت انا الام ا ايجال ام اف لانه الام ميليو، وقلت ام ا ايجال ام بي لانه دو طونجونت اكستيريور. صارت عندي الام ا قد الام اف وقد الام بي. برهنت هدول 3 خطوط قد بعضهم، معناتها صارت هي هذه الشقفة كلها على 2 لأنه هي طلعت بتساوي نص كل وحدة فيهم. دونك فشو قلت لهم؟ ام ا بما انه الام ا ايجال ام اف والام ا ايجال ام بي لانه هني دو طونجونت اكستيريور، صار عندي الثلاث شقفات قد بعضهم. صار عندي الام ا والام اف والام بي سونت ايجو. الور صار عندي لكان الام بي هي الا اف ا و اف سور 2. يعني معناتها برهنت أنا الميديان إيجال hypoténuse sur 2. D'où ABF est un triangle rectangle. Pourquoi? Car MB est égal à la moitié de l'hypoténuse. برهني لن إياها.